ده بقى يا جماعة عملنا عزومة حلوة ببطاية صغيرة وحلوة وجميلة على قد. طب ما تيجوا نشوف عملناها ازاي. ازيكم يا جماعة، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير، وحشتوني. انا النهاردة البطاية ونص، فاكرين اللي انا كنت عملت بطاية ونص بالفتة، والنهاردة هعملها لكم ايه بالطريقة العادية الخالص، بس ان شاء الله تبقى حلوة والامور سهلة. مش عايزين يعني ايه نصعب المواضيع خالص يا جماعة. يعني اللي عنده بطاية وعايز يعني ايه تبقى الدنيا سهلة كده والامور سهلة، يعملها زي ما انا هعملها النهارده بطريقتي. جبنا بصل مبشور، غسلنا البطايه بتاعتنا كويس جدا ونضفناها بخل. والبط بيتحط عليه خل يا جماعه عشان بتبقى طريقه الزفاره زياده شويه، فاحنا بنحط عليه خل في النقع بتاعه غطا كده، يعني ايه ما تكتريش يعني، او معلقه. وبنحط بقى ليمون ودقيق وملح وسكر وبنظبط الدنيا خالص. وغسلناها كويس جدا ونشفناها زي ما انتم شايفين. عملت بقى بصلايه فرمتها في الكبه وحطيت عليها شويه فلفل اسود، معلقه صغيره من الفلفل الاسود. ودعكت البطايه بتاعتي كده من جوه زي ما انتم شايفين، وتحت الجلد اهوت. انا النوبه اللي فاتت عملت البطايه والنص بالمرتب دمياطي. انا النهارده لا، انا هعملها بايه؟ بالبصل كده بس، حاجه بسيطه وسهله وبس، ان شاء الله بيبقى طعمها حلو قوي. وهنعمل فراخ ان شاء الله كده بطاطس، يعني ايه الامور تبقى سهله. هنكتف البطايه بتاعتنا كده اهيت، وهنسيبها لمده 3 دقايق كده بالظبط في البصل بتاعنا قبل ما نحطها في السليق. وادي نص الصدر التانية، بس هي صغيره، عارفين ان البط صغير بس بيبقى حلو وطعمه حلو عن اللي هنا كتير. وهو يا جماعه شفتوا بعد ما سيبناها ايه لمده 5 دقايق كمان مش 3 دقايق، ميه مغليه، وبننزل البطه بتاعتنا اهيت، والنص التاني اللي هي الصدره. الحاجات بتاعت البطه بقى اهو. معايا بصلايه، معايا جزرايه، 2 من الطماطم، وهحط الحاجات دي كلها مع ايه، مع البطه. هنجيب بقى البهارات بتاعتنا، ورق رولة، حبهان، نص معلقة من الكبيبة الصيني، نص معلقة 7 بهارات، كزبرة ناشفة، كمون. وهنزل برضو على البطاية بتاعتي. هيكون معايا حاجة اللي انا اقلب كده، احط الحاجات كده اهي. هنعمل بقى الصلصة بتاعت البطاطس. معانا بصلاية كبيرة كده فرمها في الكبة وشوية زيت. حطينا بالاول ربع كوباية من الزيت كده او اقل اهوت. وحطينا البصلايه بتاعتنا الكبيره اللي احنا فرمينها في الكبه عشان نعمل بقى الصلصه بتاعت البطاطس بتاعتنا. ان شاء الله تعجبكم وتبقى الامور بسيطه ونسهل عليكم الامور. وادي البصله بتاعتنا دبلت كده وبقت تمام. هنزل بقى ايه بنص قرن اخضر على نص ربع قرن احمر على فصين 3 توم كده، وهنزل بهم على البصله بتاعتي اهوت، وهقلبهم كده شويه مع بعض اهو. يا جماعه هننزل بقى ايه بكيس واحد بس من الصلصه. بصراحه الطماطم غاليه وبرده مش حلو يعني. هننزل بقى كده، وهننزل بقى بعصير طماطم مصفيينه كويس اهو. التتبيله بتاعت البطاطس بابريكا، كزبره ناشفه، معلقه صغيره من الكمون، نص معلقه كمان صغيره من الكمون، نص معلقه من الفلفل الاسود، ال7 بهارات. وهننزل بقى على الصلصه بتاعتنا اهي. بتاعت البطاطس بقت جميله جدا. قطعت البطاطس بتاعت القطع دي كده، وهنزل ب4 حبايات من البطاطس على الصلصه، وهسيبها في الصلصه شويه. يعني انا اي خضار يا جماعه بسيبه في الصلصه بتاعته شويه، مش بحط عليه ميه مباشره، لا. شفتوا انا هسيبه كده لحد ما يشرب منها كده شويه. هنكشف بقى البطه بتاعتنا. انا كانت قربت تستوي فقلبتها عشان تاخد لها ايه وش ميه مغليه، وهزودها شويه. احط كده عليها شويه كمان من الميه المغليه اهو. هنضيف بقى الملح بتاعنا، 3 معالق صغيرين من الملح هتنزلي عليهم بالبطه اهو. وهنغطي عليها ونسيبها تكمل سواها.
وهو يا جماعه حطينا بقى شويه زيت برضو في الحله بتاعتنا، وهننزل بيطلع يعني ايه كوبايه كده من الشعريه اهوت. ودلوقتي مش هحط ثوم ولا حاجه، انا هعملها عادي كده، هحط بس شويه من الكزبره بس. وشفتوا البطاطس بتاعتي شربت الصلصه خالص، وهنزل برضو بميه سخنه، ميه سخنه تكون مغليه كده وبتنزلي بيها، بتبقى حلوه قوي وبتساعد معاكي كمان. وادي الشعريه بتاعتي اتحمرت كده وبقت تمام اهيت. هنزل بس بايه يعني نص معلقه صغيره كده من الكزبره الناشفه اهي، وبرضو نص معلقه صغيره من الفلفل الاسود او ربع معلقه من الفلفل الاسود. وهقلب كده الشعريه بتاعتي برضو اهيت. هنزل بقى بالرز بتاعي، رز مصر عادي، هنزل ب3 كوبايات. طبعا احنا عندنا برضو ضيفه النهارده بالمناسبه، يعني عندنا ضيفه حماتي جايه تتغدى معانا، فهو جوزي بقى قال لي ايه طلعي بقى البطايه اللي هنا دي تتغدى معانا عشان ما تاكلش بط كتير برضو. واحنا برضو زي ما انا قلت لكم احنا مش بنشتريه خالص، احنا اذا حد ادانا يعني اخواتي وكده ادوني بجيب، ما ادوناش خلاص. وهما بصراحة ربنا يكبر بخاطرهم كلهم، اخواتي التلاتة 3 اخوات وبنت بتديني على طول بصراحة، ربنا يبارك فيهم ويوسع عليهم يا رب. ما بنشتريهوش، يعني معنى الكلام اللي احنا مش بنشتريه. وعندنا بقى مية مغلية، وبننزل بقى ايه على الرز بشعرية بتاعنا اهو. كل مرة بيبقى عندي بط وكده فبعمله معاكم بطريقة مختلفة. الملح هنحط 3 معالق صغيرين من الملح اهو، وهنقلب الرز بتاعنا ونسيبه يستوي. طبعا لو انت حطيت الفلفل الاسود زي ما انا حاطه كده ما تخافيش منه، مش تقلقي خالص، هيبقى حلو جدا وهيديه طعم وبرده حلو قوي. وطبعا البطايه بتاعتنا شوفوا استوت اهي، هنقلبها بقى كده ونقوم ايه شايلينها، هنشيلها بقى من الشرب. البطاطس بتاعتنا بقى بعد ما كانت شربت الميه ديكي حطينا لها بس شويه وسبناها بقى تكمل سواها، يعني ممكن تكون 90% لسه ايه يعني 10 بس. حطينا بقى ايه معلقتين صغيرين من الملح وخلاص كده. وكده البطاطس بتاعتنا خلاص داخله على سواها واستوت كده ايه، يعني زي ما انا بقول لكم كده 90%. هسيبها كده على نار هاديه وخلاص كده. شويه لسان عصفور، حطينا شويه زيت كده وهنعمل بقى ايه شويه لسان عصفور معانا كده حلوين كده. وادي لسان العصفور بتاعنا اتحمر وبقى تمام، هننزل عليه بقى بالشوربه اهي. قلنا بقى نظبط العمل النهارده بدل ايه عندنا حاجه حلوه يعني بسطانه اللي هي البطه. هنحمر بقى ايه البطايه بتاعتنا. بنتي قاعده تقول لي يا ماما ما تقوليش البطايه قولي بطه. طب خلاص ماشي بطه زي ما تيجي. احنا طبعا زي ما انا قلت لكم هي حماتي هنا وقلنا ايه برضو نرضيها ونعمل البطايه يعني ايه برضو بطايه مش مشكله وناكل لقمه سوا، وهو مش مشكله بقى يا جماعه، بتبقى حاجه بسيطه. بس ان شاء الله العزومه بتاعتي تعجبكم النهارده، عزومه صغيره وبسيطه وكده بس ان شاء الله تعجبكم. واحنا حمرنا بقى البطه بتاعتنا وهنطلعها، وحطينا بقى رشينا شويه ملح بكمون كده على البطايه بتاعتنا، وحطينا فرشنا تحتها كزبره ربطه كده من الكزبره، وهنغرف بقى الاكل بتاعنا. وادي لسان العصفور اهوت شفتوا هنغرفه بقى. وعملنا برضو شويه ملوخيه كده بس معلش انا ما صورتهاش معاكم، طبعا انتوا كلكم عارفين طريقه الملوخيه، بس احنا بقى استغلنا برضو عشان ايه شوربه البطايه. وشفتوا بقى البطاطس بتاعتنا، ويا ريت تعملوها بالطريقه اللي انا عاملاها كده، بصراحه حكايه وطعمها حلو قوي وريحتها حلوه قوي واستوت معانا بسرعه ما خدتش وقت. وادي بقى غدانا النهارده، عملنا بقى معاكم البطاطس اهي، وعملنا بقى لسان العصفور والملوخيه وادي الرز بتاعنا، وادي اساسي معانا البطايه بتاعتنا، وعملنا سلطه خضراء عاديه خالص، وعندنا ليمون واهو. ويا رب يكون الفيديو بتاعنا النهارده عجبكم، ومتشكره جدا جدا على كل اللي بعلق لي، واللايكات ضعيفه يا جماعه معلش، ارجو اللايكات يعني تكون زياده شويه معلش يعني.
واشوفكم على الف خير في فيديو جديد. لو اول مره بتشوفونا، انا اسمي نجوى ابراهيم. مش تنسوا بقى تصلوا على النبي عليه الصلاه والسلام، مش تنسوا تعملوا لايك واشتراك للقناه وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. اشوفكم على الف خير في فيديو جديد. مع الف سلامه، باي باي.